السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ بخير، اموركم هانيه. نتمنى البنات تكونوا كلكم بخير، ونتمنى يكون تعجبكم الوصفات ديالي وكتبارطاجيو مع العائلة ومع الاصدقاء. وانا تراه الاشارة ديالكم، اللي بغات شي حاجة وبغات تسولني على شي حاجة مرحبا بها، تدخل في les commentaires، تدخل ال commentaire وتصيفط ليا، مرحبا بها ماشي مشكل. هنا البنات ندوزو للمقادير. عندي هنايا العدس البنات، بعد ما مسحته من الغبرة مزيان ونقيته وحمرته غير شوية ماشي بزاف، وطحنته في مونينيكس. ها هو البنات هنا بعد ما طحنته هزيت منه جوج معالق كبار البنات. وعندي زريعه الكتان بعد ما مسحتها من الغبرة مزيان ونقيتها حتى هي وطحنتها، هزيت منها جوج معالق كبار. وعندي 4 ديال البيضات ومعلقة ديال الفرط وجوج خمارات حمرين. هذا هو المكون الاساسي ديال هذه الوصفة كاملة البنات. الفوه قليل البنات اللي كيعرفوها، هي المهم هي هذه الفوه البنات. مشى عند العطار تقول عطيني الفوه، هي هذه راه شريتها غير باش نوريها لكم. خديتها من عند العطار، مسحتها بنات مزيان من الغبرة ونقيتها وطحنتها في مونينيكس. ها نتوما شوفوا كي تتجي بعد ما كنطحنوها. ها هي هنا دايرها هنا في هاد القرعة، كنهز منها فوق ما بغيت ندير كيكة ولا نديرها في الخبز، تتجي زوينة بزاف البنات. وهنا جوج معالق كبار ديال الشوفان ودانون وسنيده والزيت. وبهاد البوطه ديال دانون باش غنعبروا سنيده ونعبروا الزيت النيت، كاس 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 قد ديال دانون. وندوزو للوصفه البنات. هنا غادي نديرو دانون، وغنعبروا به نيت سنيده والزيت. هنا البنات غادي نديروا سنيده والزيت. ودرنا معلقه كبيرة ديال هاد الفوه المطحونه. وغنديروا دوك جوج معلقات كبار ديال زريعه الكتان. ونديروا داك الشوفان البنات جوج معالق. ونديرو عاوتاني دوك جوج معالق ديال العدس ها هما. المهم البنات هاد الوصفة والله الا زوينة بزاف للناس اللي عندهم فقر الدم واللي ما تيبغوش ولادهم ياكلوا لهم العدس، يدخلوا عليهم بهاد الطريقة. والله البنات ما تجيش كاع فيها المذاق ديال العدس ولا ريحه العدس، ما تعرفوهاش كاع باش مصاوبه. ونديروا البنات البيض، هادوك البيضات ب4. ونحلو دوك الخمارات بجوج، دوك الخمارات الحمرين بجوج، ونديرهم حتى هي. ونطحنوها البنات كاع المكونات. وديروا الفرصة البنات، عندكم تنساو، انا راه نسيت ما صورت لكمش، عندكم تنساو ديروا الفرصة البنات حتى هو غير ديك المعلقة، واللي بغى ديك الساعة على حساب عينكم ميزانكم، بانت لكم خاصها تزيد الفرص زيدوها ماشي مشكل، انا بعدا تجيني هي هذيك. هنا بعد ما دهنت المول بشوية ديال الزبدة، واللي بغى يدهن بالزيت ماشي مشكل، ودرت شوية ديال الفرص ودرت الخويط فيها الخليط، وندخلوا دابا للفران. منين طيب عطوها 45 دقيقة ولا 30 دقيقة، كل واحد على حساب فرانو، وخرجوها. هنا بعد ما خرجتها شوفوا كي جات، والله البنات تجي زوينة بزاف وتجي لذيذة. ممكن ديريها هكا للدراري الصغار تكون غادي تقراو، وديريها لهم هكايا في بواطه ديال الاغذية ديالهم، ولا تعطيه يفطر بها، ولا والله البنات تجي لذيذة. هانتوما البنات انا قطعه معكم تشوفوا كي تجي. ونتمنى البنات الوصفة تعجبكم وتبارطاجوها مع الاصدقاء ديالكم ومع العائلة، وديروا subscribe و j'aime و commentaire الا جربتوا الوصفة. شوفوا كيف تجي البنات، ها تجي مفشفشه وخفيفة البنات والله. هانا ندوقها معكم البنات. انا بعدا كتعجبني بزاف والله. المهم نتمنى تعجبكم الوصفة والسلام عليكم.